المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله ذي الفضل والنعمة. ليس من أقل هذه النعم أن الله عز وجل وفقني لمثل هذا الجمع المبارك، والحق أنني قطعت هذه المسافة والشوق يحدوني. هذه أول زيارة لي إلى هذا البلد الطيب المطيب أبها. أتيتكم والهوى صعب مسالكه، والشوق يحمل والآمال تسعده. ليس المحب الذي يخشى مهالكه، كلا ولا شدة الأسفار تبعده. زر من تحب وإن شطت بك الدار، وحال من دونه حجب وأستار. لا يمنعنك بعد عن زيارته، إن المحب لمن يحب زوار. أحمده أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، حمدا كثيرا ممتدا، لا ينقطع أبدا ولا ينتهي مددا. حمدا يملأ السماوات ويملأ الأرض ويملأ ما بينهما ويملأ ما شاء شيء بعد. وأشهد أن لا إله إلا الله، الوجود ملكه والقضاء حكمته، وكل الكائنات طوع إرادته. علا فقهر، وقضى فقدر، وبطن فخبر. فلو سألت العالم من عرشه إلى فرشه، ومن سمائه إلى أرضه، وقلت له من خالقك، لأجابك بلسان الحال والمقال: أنا مخلوق للواحد القهار. سبحانك ربي يا خالق الكون في عز وتمكين، وكل أمر جرى بالكاف والنون. يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله جاء بكتاب كالشمس وضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها. فمن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها، ومن عاش في ضوئهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها. فاللهم صل وسلم على بدر التمام وشمس الإسلام ونبي السلام محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد أيها الأحبة الكرام، فالله تعالى أسأل الذي اصطفاكم واختاركم لدخول بيت من بيوته أن يصطفيكم ويختاركم لدخول أعلى جناته. قولوا آمين. أنت لا تدعو في بيتك إلا من تحب، ووالله ثم والله ما أدخلك الله في بيته وما اصطفاك وما اختارك إلا أنها علامة من علامات محبته وأمارة من أمارات مودته. فأسأل الله أن يجعلنا من أحب أحبابه ومن أصفى أوليائه. قولوا آمين. جاء في الحديث القدسي أن الله يقول: عبدي يتوضأ ويترك بيته ويدخل إلى بيتي، فحقا على المزور أن يكرم زائره. اللهم إننا أتينا في هذه البقعة نطلب تلك الرقعة، اللهم إنا نسألك ونحن في بيتك أن ترزقنا أعالي الجنة. قولوا آمين. أحبتي في الله، من أين أدخل ومن أين آتيكم؟ سأحدثكم مع ذياك الباب. باب أحبتي في الله يطل على خضرة ونضرة، باب يطل على وجوه مسفرة ضاحكة مستبشرة، باب أحبتي في الله يطل على أشجار وثمار وأنهار وقصور ودور، باب أحبتي في الله يطل على خمور وحور، باب أحبتي في الله كلكم سيدخله. نعم، كلكم سيدخله إلا من أبى. قد تتعجبون ومن يأبى أن يدخل مع باب يطل على خضرة ونضرة وجمال وجلال وأشجار وأنهار. أخبركم بما أخبر به الحبيب صلوات ربي وتسليمه عليه. التفت صلوات ربي وتسليمه عليه إلى الصحابة فقال: كلكم يدخل الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. لهذا أحبتي في الله أبت نفوس الصحابة إلا أن يدخلوا مع أبوابها، فأبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة. أما إن سألت عن أبي بكر رضي الله عنه فإنه يدخل مع أبواب الجنة الثمانية. التفت الرسول صلى الله عليه وسلم ذات مرة وقال: من صام
منكم؟ قال أبو بكر أنا. قال من عاد منكم مريضا؟ قال أبو بكر أنا. قال من فعل كذا؟ قال أنا. فما زال يقول أنا حتى قال الرسول صلى الله عليه وسلم ما اجتمعت في امرئ واحد في يوم واحد إلا دخل مع أبواب الجنة الثمانية. أسأل الله أن يرزقكم أبواب الجنة الثمانية، قولوا آمين. أحبتي في الله، سأحدثكم عن أناس أحبتي في الله ليسوا ملائكة من الملائك، بل عن رجال أنفوا أن يتكئوا على الأرائك. نعم أحبتي في الله، لهم شهوات ورغائب ونزوات ما تركوها عجزا عنها ولا مللا منها، لكنهم أدركوا أن من يبيع جنة عرضها الأرض والسماوات لمجنون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. إن استعجلتم من هو الأول فخذوه أحبتي في الله من منطقة نجد. هذا أحبتي في الله رجل نجدي شهد النبي صلى الله عليه وسلم أنه ملك. أين؟ في الدنيا؟ لا وربي، ملك من ملوك الجنة. تعالوا لأنقلكم إلى هناك. دخل صلوات ربي وتسليمه عليه إلى أين؟ إلى حمى ذلك النجدي الأعرابي. فلما دخل حمى فإذا بذلك النجدي بتلقائيته، لأنه من أهل البادية، شعره ثائر، وإذا به أحبتي في الله ترى عليه طريقة الأعراب أحبتي في الله. دخل عليهم وقال لهم من القوم؟ لما دخلوا في حمى فالتفت أحد الصحابة والجيش معه والنبي عليه الصلاة والسلام كالقمر بين الكواكب. قال أحد الصحابة رسول الله وأصحابه، فما كادت تستقر تلك الكلمة في أذنه رسول الله وأصحابه إلا أحبتي في الله انطلق كالسهم. إلى أين؟ إذا به يشق الجيش. إلى أين؟ إذا به يتجه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عجب الصحابة من إقدامه. يقولون الصحابة فما زالوا يذودونه أي يدفعونه دفعا، وهو أحبتي في الله يقدم بكلية جسده على النبي صلى الله عليه وسلم. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم من بعيد ثم قال لهم دعوا لي النجدي، دعوا لي النجدي، دعوا لي النجدي، فوالله إني لأراه من ملوك الجنة. والله إني لأراه من ملوك الجنة. ترك خيمته وأخذ زمام ناقته. إلى أين يتجه؟ إلى الغزو في سبيل الله أحبتي في الله. انطلق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، لا يعرف القراءة ولا الكتابة، ولكن ذلك الأعرابي النجدي أحبتي في الله كتابه وكتابي الفضاء أقرأ فيه آية ما قرأته في كتابي. الأعرابي قد ملأ قلبه بالتوحيد فشهد النبي صلى الله عليه وسلم له بالجنة. التحم الجيشان وتقاتل الجيشان وتطايرت الأكف وحزت الرؤوس وقطعت الرقاب وتطايرت الأكف. بدأ الغزو أحبتي في الله، فإذا بالمعركة تنتهي. هذا يسأل عن ابن عمه وذاك يسأل عن ابن خاله والوالد يسأل عن ولده، إلا نبي الله صلى الله عليه وسلم سأل عن إنسان لم يسأل عنه أحد إلا رسول الله، سأل عن ذاك النجدي. وإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء. قال النبي عليه الصلاة والسلام أين النجدي؟ أين النجدي؟ فوقف أحد الصحابة وانطلق كالسهم. إلى أين؟ إلى ساحة الوغى أحبتي في الله. فإذا به يرى ذلك النجدي مجندلا بدمائه يتشحط بدمائه، ورآه في الرمق الأخير أحبتي في الله. فرجع من حيث أتى أحبتي في الله، فإذا به يجد الرسول صلى الله عليه وسلم. قال يا رسول الله، يا رسول الله، ها هو في الرمق الأخير، ها هي نفسه تتقعقع، يا رسول الله ألا تأتيه؟
فقام النبي عليه الصلاة والسلام ليتجه إلى ذلك الأعرابي النجدي، وقف على رأسه وإذا بجسده قد تمزق من كثرة السهام والنبال على جسده، يتشحط بدمائه، تسيل الدماء من جسده. فإذا بالنبي عليه الصلاة والسلام يجلس بجانبه ثم وضع رأسه على فخذه، فإذا بالنبي عليه الصلاة والسلام وقد مسك برأسه ينظر إليه أحبتي في الله، ثم نظر ثم بدأ يضحك يضحك يضحك. وإذا قرئت يضحك في السيرة يعني يتبسم، كما قالت عائشة رضي الله عنها: كان جل ضحك النبي صلى الله عليه وسلم الابتسام، أي كان يتبسم ثم ينظر إلى السماء ثم ينظر إليه ويتبسم. فجأة إذا بالنبي عليه الصلاة والسلام يشيح بوجهه، صد وند وأعرض عنه. تعجب الصحابة، بل قام رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكانه ليرجع القهقرة، فإذا به عليه الصلاة والسلام يصد عنه. فقالوا: يا رسول الله، رأينا منك عجبا. قالوا: وماذا رأيتم؟ قالوا: يا رسول الله، رأيناك تضحك وفجأة إذا بك تشيح بوجهك، ما الخبر؟ تتبعوا الأثر. فإذا بالنبي عليه الصلاة والسلام يلتفت إليهم ويفك ذلك اللغز بهذا الجواب العجيب المهيب: أيها الأحبة الكرام. التفت إليهم قال: أما ضحكي أما ضحكي أما ضحكي فإني رأيت وجهه ثم رفعت رأسي إلى السماء فرأيت الملائكة تتسابق لروحه لما لروحه من الكرامة عند الله عز وجل. قالوا: يا رسول الله، هذا ضحكك أي تبسمك، فلماذا أشحت بوجهك يا رسول الله؟ قال: أما إشاحتي بوجهي فإني رأيت زوجاته من الحور العين قد نزلن عند رأسه. نعم، نزلن عند رأسه. هيجهم ذكر الجنة وحورها، فقاموا أحبتي في الله باعوا أنفسهم والله اشترى. وحور عين وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله. إن عجبتم من هذه القصة أيها الأحبة الكرام فتعالوا لأحكي لكم قصة ليست من أخباري، إنما في صحيح البخاري. نبي الله عليه الصلاة والسلام التفت أيها الأحبة الكرام إلى هؤلاء الشباب وإلى هؤلاء الشيب من الصحابة. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يهيج الشيب والشباب على جنة الوهاب. أحبتي في الله، باعوا أنفسهم والله اشترى. إذا بالنبي عليه الصلاة والسلام أيها الأحبة الكرام يلتفت إلى الصحابة فإذا بينهم حارثة هذا من؟ حارثة كان من أبر الناس بوالديه أحبتي في الله، أو عفوا بوالدته أيها الأكارم. إذا بالنبي عليه الصلاة والسلام يتجه إلى الغزو، بينما هو متجه إليه إذا به وهو في طريقه حارثة
خرج من الجيش ليتجه إلى ذلك البئر فيأخذ الماء ثم يأتي به إلى الصحابة، فإذا بأحد الصحابة سولت له نفسه ولم يعلم وظن مجرد ظن أنه كافر من الكفار يريد الأذية بالمسلمين، فاستل أحبتي في الله نباله ثم وضعها على كنانته ثم وجهها على صدر حارثة ثم جر ذلك السهم ثم أطلق ذلك السهم حتى يستقر في صدر حارثة، فإذا به يستقر على صدره فسقط حارثة. ثم قام الصحابة ثم اتجهوا إليه ووقفوا بين يديه، من إنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم حارثة. نظر إليه عليه الصلاة والسلام فلا يريد أن يشوش ما أتى على الجيش، فأمر أن يمضون ويدفنون حارثة. انتهت المعركة، فإذا بالصحابة يرجعون إلى المدينة، هذا يلتفت إلى ولده، والأم تضم ولدها، والابن يضم والده، وذاك يضم صاحبه، والكل أحبتي في الله في مشهد عاطفي قد تركوا بعضهم أشهرا، وأولئك أحبتي في الله يضم بعضهم بعضا، إلا حارثة أحبتي في الله أو أم حارثة التفتت أحبتي في الله فتقول للصحابة: أين ابن حارثة؟ سكتوا حتى لا يضيق صدرها ولا يتعسر أمرها، فإذا بالناس قد انتهوا ودخلوا إلى المدينة، وبقي شخصا واحدا أراد أن يدخل، فالتفتت إليه قالت: أين ابني حارثة؟ أين ابني حارثة؟ هل قتل شهيدا؟ قال: شهيد؟ لا أظنه شهيدا. قالت: ولما؟ قال: أصلا قد قتل قبل أن تبدأ المعركة، قتله مسلم من المسلمين. سرت في جسدها الرعشة وارتسمت على قسماتها الدهشة، لم يقتل من الكفار وإنما قتله أحد المسلمين. فإذا بها تركض أحبتي في الله، وإذا بها تجري أقدامها كما تجري دمعاتها على خديها. انطلقت إلى بدر التمام وشمس الإسلام ونبي السلام عليه الصلاة والسلام، فإذا بها يتلكأ لسانها ويستعجم بيانها ويخونها تعبيرها. التفتت إلى رسول الله قالت: يا رسول الله، هل مات ابني حارثة؟ هل ابني حارثة في الجنة فأفرح لما هو فيه، أو هو في الأخرى فليرين الله ما أصنع؟ ما استقرت تلك الكلمة في أذن النبي عليه الصلاة والسلام إلا استشاط غضبا، ثم التفت إلى أم حارثة قال: ويحك، أي ويلك يا أم حارثة، ويلك يا أم حارثة، إنها ليست جنة، إنها جنان، وإن حارثة قد أصاب الفردوس الأعلى. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون: سلام عليكم، سلام عليكم، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. نعم، اشتاقوا للجنة أحبتي في الله، فباعوا أنفسهم لله عز وجل. إن عجبتم من هذه القصة فخذوا هذه الثالثة وأتوقف لأنتقل بكم إلى داخل الجنة. يقول أبو سليمان الداراني عن شاب شكار ذكار بكاء لله عز وجل، يقول: رافقني شاب عراقي إلى مكة لا يتجاوز عمره 18 أحبتي في الله. قال: وبينما نحن في الطريق لا أرى منه إلا عجبا. ماذا رأيت يا أبا سليمان؟ قال: إذا جلسنا وقف يصلي، وإذا تكلمنا يقرأ القرآن، وإذا ركبنا بدأ يستغفر الله، ولا أراه إلا ذاكرا لله عز وجل. يقول: فقلت في نفسي: لا
يشغله عن ذكر الله. إذا رجعنا قافلين من الحج من مكة سألته عن الذي هيجه عن العبادة، يقول حججنا وانتهينا، فلما رجعنا قافلين من مكة وأقبلنا إلى بلاده التفت إلى هذا الشاب قلت: يا أيها الشاب، إني أرى منك عجبا، إذا تكلمنا بدأت تقرأ القرآن، وإذا سكتنا بدأت تستغفر، وإذا جلسنا وقفت تصلي. يا أيها الشاب، يا أيها الشاب، واسمعوا أيها الشباب، يا أيها الشاب، ما الذي هيجك على العبادة حتى صرت لا تفتر عنها؟ قال: أما إنك سألتني يا أبا سليمان، فإني والله رأيت كما يرى النائم أني أدخل في خضرة ونضرة وجمال وجلال وأشجار وأنهار. أحبتي في الله، مجرد الحديث عن الجنة يأخذ بتلابيب القلب. أسألكم بالله كيف إذا دخلنا الجنة؟ يا ربنا ارزقنا الجنة، اللهم ارزقنا الجنة نحن ووالدينا ووالدي والدينا وزوجاتنا وأزواجنا وأبنائنا وبناتنا، لا تجعلنا نفقد في الجنة حبيبا أو قريبا. قولوا آمين. قال: يا أبا سليمان، إني رأيت والله كما يرى النائم أني أدخل في تلك الخضرة والنضرة والجمال والأشجار. قال: وبينما أنا أطوف بين الدور وبين القصور وبين الخمور وبين الحور، يقول: فإذا بحوراء تطل علي من تلك الشرفة، من ذلك القصر الذي هو من درة مجوفة. نظرت إليها ووقفت بين يديها وهي تقول لي: يا أيها الشاب، يا أيها الشاب، يا أيها الشاب، جد إلى الله في طلبي، جد إلى الله في طلبي، فوالله إني لأربى لك في الخدور منذ 500 عام. تقول: قد خلقت من أجلك ولك أنت. قال: يا أبا سليمان، فوالله وأقسم بالله لأجتهدن حتى أصلها أو أهلك دونها. نعم، طيرت الجنة نوم المتعبدين، فقاموا في لياليهم وأسحارهم تتجافى جنوبهم عن المضاجع، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون، جزاء بما كانوا يعملون. نعم، جزاء بما كانوا يعملون. أيها الأحبة الكرام، إن أنسى لن أنسى تلك القصة العجيبة المهيبة التي ذكرها لي أحد أشياخي. قال: أحبتي في الله، رأيت كما يرى النائم وهو من مشايخ الرياض، رأيت كما يرى النائم أني أدخل في خضرة ونضرة وجمال وجلال وأشجار وأنهار. دخلت الجنة في تلك الرؤيا، فلما أقبلت أحبتي في الله على ذلك النهر، يقول: رأيت رجلا قد لبس الغترة البيضاء وعليه الثوب الأبيض، يقول: وهو يعبث بأقدامه داخل ذلك النهر ويعبث بها وقد شمر عن ثوبه. يقول: وقلت في نفسي: من صاحب الحظوة عند الله عز وجل الذي جعله يدخل الجنة وميزه الله عز وجل بهذه الحظوة وبهذه الرفعة؟ يقول: اقتربت عنده وقلبي يخفق شوقا إليه، انتقلت إليه. يقول: فإذا بي أقترب عنده، يقول: فإذا به بغترته البيضاء يشيح بها أحبتي في الله، ثم ينظر إلي. من؟ يقول: صاحب اللحية البيضاء والابتسامة البيضاء والقلب الأبيض الذي يشع من ابتسامته. من؟
إنه صاحب العلم الثمين محمد ابن عثيمين. يقول: قلت يا شيخ محمد أنت وينك؟ يا شيخ محمد أنت وينك؟ يقول: فنظر إلي بابتسامة جميلة جليلة، قال: يا ولدي أنا في الجنة، أنا في الجنة، أنا في الجنة. يقول: فقلت في نفسي يا شيخ محمد إذا ذكر ابن عثيمين ذكر ابن باز. يقول: فقلت له يا شيخ محمد إذا ذكر ابن عثيمين ذكر ابن باز. يا شيخ محمد أجل الشيخ عبد العزيز بن باز وينه؟ يقول: فإذا به يقول: ابن باز فوق في الغرفات العليا. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. لسائل أن يسأل أيها الأحبة الكرام: ما الذي هيج الشيب والشباب على جنة الوهاب؟ خذوا هذا الحديث العجيب المهيب الذي حدث بين رب العالمين وبين موسى عليه السلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حكاية عجيبة أحبتي في الله عن آخر إنسان يخرج من النار فيدخل الجنة. ذلك الإنسان أحبتي في الله هو آخر إنسان يخرج من النار. ذلك الإنسان أحبتي في الله هو أقل الناس حالا في الجنة وأدناهم وليس بينهم دني. يقول موسى عليه السلام: يا رب من أقل الناس حالا في الجنة؟ وموسى كما تعلمون كليم الله. قال: يا موسى ذاك رجل يجيء بعدما دخل أهل الجنة الجنة. يا موسى مليارات البشر كلهم قد دخل الجنة وبقي هذا الإنسان لتوه قد خرج من النار ليدخل جنة الجبار. اللهم اجبر قلوبنا بدخول الجنة. قولوا آمين. يخرج منها وينتقل إليها فإذا به يرسل بصره ويكرر نظره، يقف عند الباب فإذا به ينظر إلى هذا المشهد المهاب، ينظر إلى الحور قد تزوجن وإلى الدور قد سكنت وإذا بكل الأماكن قد أخذت، فيخيل إليه في قلبه وفي ذهنه أن الجنة ملأى، أن الجنة مليئة، فيقول: يا الله يا الله، وكيف أدخل الجنة وقد أخذ الناس أخذاتهم ونزلوا منازلهم؟ يا الله أنا أرى أن الجنة ملأى. فيقول الله عز وجل لموسى عليه السلام، يقول الله عز وجل لذلك الرجل، يقول: عبدي أترضى أن يكون لك مثل ملك من ملوك الدنيا؟ يقول: أتريد أن تكون ملكا؟ فتسري في جسده الرعشة وترتسم على قسماته الدهشة مثل ملك من ملوك الدنيا، وأنا لتوي قد خرجت من فيح النار وزمهريرها وجحيمها وأريد ما يبل ريقي من الماء. فيقول الله: تريد أن تكون ملكا؟ فيرسل بصره ويكرر نظره ثم يقول: يا الله أتهزأ بي وأنت رب العالمين؟ فيضحك الله
جل جلاله وتم كماله، ضحكا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. ونحن في بيت الله، ونحن في هذا المسجد المبارك، أقول لكم واحدا واحدا، فردا فردا، أبشروا بخير عميم من الحي الكريم ما دام عندنا رب يضحك. أبشروا برحمة الله، أبشروا بمغفرة الله، أبشروا بعفو الله. أسأل الله عز وجل أن يحرم جلودنا وجلودكم على النار. قولوا آمين. فيقول الله عز وجل لأدنى أهل الجنة منزلا: عبدي أترضى أن يكون لك مثل مملك من ملوك الدنيا؟ قال: نعم نعم رضيت ربي. قال: لك مثله. انتهى الأمر؟ لا. قال: ولك مثله. انتهى الأمر؟ لا. قال: ولك مثله ولك مثله، حتى يقول في الرابعة: رضيت ربي رضيت ربي. قال: ولك مثله وعشر أمثاله. 10 في 5 كم يا جماعة؟ 50 ضعف، مثل ملك من ملوك الدنيا. هذا أقل واحد في الجنة. إذا كان أقل واحد في الجنة 50 ضعف مثل ملك من ملوك الدنيا، إذن أعلى أهل الجنة منزلا كيف حالهم ومآلهم؟ الله يرزقنا وإياكم أعلى الجنة. قولوا آمين. يدخل الجنة كما جاء في الحديث الحسن أيها الأكارم، فإذا دخل بين حورها وقصورها يرى الخضرة ويرى النضرة ويرى الجمال ويرى الجلال. من صفات الجنة أنك تدخلها ولا تحتاج أن يوصف لك، ولا تحتاج إلى دلالة أن يدلك أحدهم إلى بيتك. قال الله عرفها لهم، أي تعرف بيتك هكذا من الله عز وجل. ينتقل أحبتي في الله إلى قصره، فإذا نظر إلى ذلك القصر يهوله جماله وكماله أحبتي في الله، فيخرج من باب ذلك القصر شابا قسيما وسيما. فإذا خرج واقترب عنده أيها الأكارم يتجه إليه، ثم يهم له أن يسجد له، فيقول له ذلك الشاب: مهمة، يعني لحظة، ماذا تريد أن تعمل؟ قال: رأيت ملكا من الملائكة. وهذا دليل على أن آخر إنسان يخرج من النار ليس من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، بدليل السجود، أن السجود مشروعا في الأمم السابقة ولم يشرع في ديننا أيها الأكارم. فيريد أن يسجد له سجود تحية، فيقول له: مهمة، يعني لحظة، ماذا تريد أن تعمل؟ قال: رأيت ملكا من الملائكة. قال: لا، أنا لست ملكا من الملائكة، أنا عبد من عبيدك وخازن من خزانك، وتحت يدي 1000 قهرمان تحت خدمتك. أقل الناس حالا في الجنة 1000 خادم يخدمونه أيها الأكارم. قال الله في وصفهم: ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا، عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إذا كان الله قد وصف الخادم أحبتي في الله كاللؤلؤ المنثور، فأسألك بالله كيف بجمالك أنت أيها المخدوم. إذا كان الله قد وصف الخادم أحبتي في الله بالجمال والجلال هذا، فكيف بجمال المخدوم والمخدومة أيها الأكارم. جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في صحيح مسلم لكل مسلمة ومسلم أن الإنسان في الجنة يتجدد جماله كل أسبوع. في هذه الجمعة جميل، الجمعة التي بعدها أجمل،
في هذه الجمعة حسن، الأسبوع الذي بعده أحسن. تقول وما دليلك؟ جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إن في الجنة لسوقا، إن في الجنة لسوقا، إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة، أي كل أسبوع. طيب ما فائدة السوق أحبتي في الله في الجنة؟ والله يقول لهم ما يشاءون فيها. تدرون ما فائدة السوق في الجنة أحبتي في الله؟ فائدة السوق أيها الأكارم أنك إذا اشتقت إلى حبيبك وقريبك وصديقك الذي التقيت به في الدنيا أنك تلتقي به في الجنة. أين تلتقون؟ في سوق الجنة. وسوق الجنة خصص لخصيصة ثانية أحبتي في الله، رؤية الله عز وجل. قال عليه الصلاة والسلام عودا على بدء: إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة فتهب عليهم ريح الشمال فيزدادون حسنا وجمالا. قال أهل العلم: فكل أسبوع يتجدد جمال الإنسان في الجنة. أبشروا بخير عميم من الحي الكريم، ما دام عندنا رب قد أكرم آخر إنسان يخرج من النار بهذه الكرامة، فكيف بكم عباد الله وأنتم ما أتيتم إلى هنا إلا تريدون الجنة؟ اللهم ارزق إخواني هؤلاء الجنة، قولوا آمين. اللهم ارزق إخواني هؤلاء الجنة، قولوا آمين. ومن أمن داخل هذا المسجد وخارجه قولوا آمين. أيها الأكارم، موسى عليه السلام سأل ذي الجلال والإنعام والإكرام كما أتى على لسانك الساعة وكما دار في جنانك الساعة: إذا كان هذا أقل الناس حالا في الجنة فمن أعلى أهل الجنة منزلا؟ موسى سأل الله: رب من أعلى أهل الجنة منزلا؟ فقال الله عز وجل لموسى: يا موسى يا موسى يا موسى أولئك الذين أردت، يعني أولئك الذين أحبهم. قال الله: غرست كرامتهم بيدي. يا جماعة والله لو خبأ لنا ملك من ملوك الدنيا جائزة من جوائز الدنيا لأحسن الظن فيه، فكيف بالله والله يقول: ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، بل قال: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. لماذا؟ جزاء بما كانوا يعملون. ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم قوله: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لسائل أن يسأل فيقول، ولسائلة أن تسأل فتقول. إذا كان الله عز وجل قال لهم ما يشاءون فيها، فما الداعي لقول الله ولدينا مزيد؟ أرجوكم الآن ضعوا الحور، وضعوا القصور، وضعوا الدور، وضعوا الخمور كله في جانب، وضعوا هذه الكلمة ولدينا مزيد في جانب. تقول: وما معناها؟ إذا دخلت أنت الجنة، وإذا دخلت أنت الجنة، أسأل الله أن يرزقنا أعالي الجنة إذا دخلناها. أيها الأكارم، فإنكم تنظرون إلى السماء فإذا بالسماء ليس لها شمس ولا قمر. قال الله: لا يرون فيها شمسا. ومناخ الجنة أحبتي في الله مناخ لطيف كما نعيشه الساعة أحبتي في الله، في لطفه وخفته وجماله على جلودنا. لما سئل ابن مسعود قيل له: ما مناخ الجنة؟ أي ما طقوس الجنة في تلك الساعة؟ قال: مناخ الجنة سجسج لا حر ولا قر. قريب من هذا الجو الجميل والعليل أحبتي في الله الذي لا تتأذى من حرارة ولا برودة. إذا دخلت الجنة النور كيف يخرج؟ في الجنة عرش الله عز وجل يشع، كل الجنة كلها تشعشع من نور الله عز وجل. إذا أقبلت على تلك الشجرة فإنك تنظر إلى تلك الثمرة فتريد أن تأكلها، لكنها بعيدة،
لما سئل ابن عباس عن قول الله عز وجل وذللت قطوفها تذليلا، قال يعني أنك تنظر إلى الثمرة على تلك الشجرة فتتذلل إليك فتأكلها إن شئت وأنت واقف، ثم تتذلل إليك فإن شئتها وأكلتها وأنت جالس، ثم تتذلل إليك فإن شئت أكلتها وأنت مضطجع. إذا كان جذع الشجرة من ذهب أحبتي في الله، فأسألكم بالله كيف بثمر الجنة أيها الأكارم؟ أيها الأكارم، إن الجنة تنتظركم. الله لم يخلقكم للدنيا، الله كلكم قد خلقكم أن تكونوا في الجنة. إن أردتم أن تكونوا ملوكا في الجنة فلتكونوا عبيدا لله في الدنيا بالصلوات وترك السيئات والطمع في صلاة الفجر والأجر. إذا طمعت في هذا كله فاطمع بعدها إلى الجنة أيها الأكارم. نعم أحبتي في الله، تنظر على سبيل المثال إلى ذلك الرمان. في الجنة رمان أيها الأكارم، تقطف تلك الرمانة ثم تأكلها فتستلذ بطعمها ويهولك لذتها، فتريد أن تأكل أختها من نفس الشجرة ومن نفس الغصن، فتأخذ أختها فإذا بالطعم يختلف وإذا بالطعم يتجدد، لكنه نفس الشكل ونفس الهيئة، ثم تأخذ أختها الثالثة من نفس الغصن فإذا بطعمها يتجدد ويختلف. قال الله كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، أي متشابها في الشكل والهيئة لكنه متجدد ومختلف في الطعم. هذه ثمار الجنة أيها الأكارم. أما إن انتقلت إلى أنهارها فأنهار الجنة أحبتي في الله تتفجر من أين؟ تتفجر أنهار الجنة من الفردوس الأعلى، والفردوس الأعلى فوقه عرش الله، فمن سكن في الفردوس الأعلى فهو جار الله، فما أجملها من جيرة أن تجاور الله. نعم أيها الأحبة الكرام، الفردوس الأعلى أيها الأكارم منها تتفجر أنهار الجنة، فيها 4 بحيرات: بحيرة من لبن وخمر وعسل وماء غير آسن، تتفجر ثم تتشقق في أنحاء الجنة. وأريد أن أسألكم سؤالا أحبتي في الله. النبي عليه الصلاة والسلام يقول كما جاء في صحيح مسلم: الفردوس أعلى الجنة وأوسطها. فكيف يكون أعلى وأوسط يا رسول الله؟ من يجيبني؟ تفضل، ارفع صوتك. سمعتوا؟ يقول كالقبة. في أحد معه ورقة؟ من يعطيني ورقة؟ اللي عنده ورقة يعطينيها. الدنيا، شكل الدنيا على شكل كرة، وهذا ما تعارفنا عليه. طيب الجنة جغرافيتها الخارجية كيف هي أيها الأكارم؟ يقول النبي عليه الصلاة والسلام: الفردوس أوسط الجنة وأعلاها. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: أي كالقبة، يعني الفردوس هنا وفوقه عرش الله عز وجل، فهنا هي أعلى من هذه الجهة أي من الطول، وهي أوسط من ناحية العرض، فشكل الجنة الخارجي كالقبة. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الفردوس الأعلى، قولوا آمين. من سكن الفردوس فوقه عرش الله عز وجل. ما أجملها من جيرة وما أحسنها أحبتي في الله. في الفردوس تتشقق أنهار الجنة، فبعض أنهار الجنة أيها الأكارم يجري في أخدود داخل سطح الأرض، داخل سطح الجنة. أما أحبتي في الله بعض أنهار الجنة فإنها تجري بلا أخاديد ولا شقوق فوق سطح الأرض في منظر جميل بديع لا يعلم مداه إلا الله. قال مسروق في قوله: وماء مسكوب، قال
قال مسكوب يعني تجري أنهار الجنة من غير شقوق في منظر جميل بديع لا يعلم مداه إلا الله، أنهارها في غير أخدود جرت سبحان ممسكها عن الفيضان. هذه أنهار الجنة. أما إن انتقلت إلى نهرها فإنك تجد بجانب ذلك النهر أيها الأكارم امرأة جميلة جليلة كأن الجمال كله قد خلق فيها، فتقول أهلا بالحوراء أهلا بالحوراء، فتلتفت إليك وتقول أهلا يا ولي الله، أهلا يا حبيب الله، أهلا يا حبيب الله، فتقول أأنت الحوراء؟ تقول لا، أنا وصيفة من وصائف الحور وخادمة من خدمها. فتقول فأين الحوراء؟ فإذا بها تنتقل إليك جذلا، تنتقل أمامك أحبتي في الله لتأخذك إلى قصرك في الجنة، فإذا بامرأة تطل من تلك الشرفة كأن الجمال كله قد جمع في صفحة وجهها، حوراء إن نظرت إليك سقتك بالعينين خمرا، وكأن تحت لسانها هاروت ينفث فيه سحرا. إذا بها تنظر إليك وتقول أهلا بحبيب الله، أهلا بولي الله، أهلا بمن أطاع الله، أهلا بمن صلى الفجر، أهلا بمن ترك السيئات، أهلا بمن أطاع رب الأرض والسماوات. تنظر إليك تلك الحوراء أحبتي في الله، لو أطلت هذه الحوراء على أهل الدنيا لملأت ما بين السماوات والأرض ريحا، ولاستنطقت أفواه الخلائق تسبيحا. لو أطلت لقال أهل الدنيا لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر. لو أطلت لطمست ضوء الشمس كما تطمس الشمس ضوء النجوم، ولآمن من على ظهر الأرض بالله الحي القيوم. قال عليه الصلاة والسلام في حديث واحد وأختم فيه أيها الأكارم، قال ولنصيفها أي غطاؤها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. يا عقلاء يا رجال، إذا كان الملبوس الغطاء خير من الدنيا وما فيها، فبالله عليكم كيف بلابسة ذلك الغطاء؟ كيف بجمالها وجلالها وكمالها؟ إن عجبت أخيه من جمالها يا من تسمعيني، لما وصف النبي عليه الصلاة والسلام جمال هذه الحوراء وهي لم تقم الأسحار ولم تصم النهار ولم تصبر على الشهوات، فكيف بالله عليكم وعليكن بجمال الصائمات التقيات القانتات العابدات؟ كيف بمن أطاعت ربها وحفظت بيتها وربت أولادها؟ كيف بمن قامت في الأسحار وصامت النهار؟ لما سألت أم سلمة النبي عليه الصلاة والسلام قالت يا رسول الله أرى كل الآيات تنزل للرجال ولا ينزل للنساء، فأنزل الله عز وجل إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فكل ما يدخل للرجال فهو كذلك يكون للنساء. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا ويرزقكم جميعا الجنة، قولوا آمين. عودا على بدء، ذكرنا قول الله عز وجل ولدينا مزيد. فما معنى هذه الكلمة أيها الأحبة الكرام؟ هنا ينسى أهل الجنة كل نعيم الجنة عند هذه الآية كما قال الحسن: من كان في يده كأس الخمر أيها الأحبة الكرام يضعه، ومن كان بجانبه الحوراء يتركها، ومن كان بجانبه الحوراء يتركها، ومن كان أحبتي في الله في بيته يخرج تشرئب النفوس وترتفع الرؤوس، فإذا بمناد ينادي لأهل الجنة: يا أهل الجنة، يا أهل الجنة، إن الله يستزيركم فحي على زيارته. بالله عليك تخيل خفقان قلبك وأنت متجه إلى الله عز وجل لما يناديك المنادي: يا أهل الجنة، تعالوا لتنظروا إلى وجه الكريم، تعالوا لتنظروا إلى من صبرتم من أجله في الدنيا على الشهوات والملذات،
تعالوا لتنظروا إلى الله عز وجل. يقبلون أهل الجنة جموعا وراء جموع ليتجهون إلى سوق الجنة، فإذا بهم ينظرون أحبتي في الله إلى نور قد شعشع في أنحاء الجنة، فإذا بهم يتمنون وينتظرون سماع صوت الله عز وجل. بالله عليك أرجوك استغرق وأنت تستأمل هذه الكلمات، استغرق في جمالها وجلالها. أتدري ستنظر إلى من؟ ليس إلى ملك مملوك، كلا، بل إلى ملك الملوك، الله جل جلاله وتم كماله. إذا بالله جل جلاله بنوره يقول: يا أهل الجنة السلام عليكم. ثم يقولون: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ثم يقول: يا أهل الجنة هل تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: يا الله، وماذا نريد وقد أعطيتنا ما نرجو ومنعتنا مما نخاف؟ ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تثقل موازيننا؟ ألم تنجنا من النار؟ ألم تدخلنا الجنة؟ ثم يقول الله: يا أهل الجنة هل تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقولون: لبيك وسعديك، والخير كله بين يديك. وفي لحظة واحدة الله رب العالمين يكشف الحجاب عن وجهه الجميل، فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. ذلكم الله ربكم، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. تخيل خفقان قلبك وارتعاش أطرافك وأنت تنظر إلى وجه الله عز وجل. أهذا ربنا الذي صبرنا من أجله على الشهوات وصبرنا من أجله على الطاعات؟ أهذا ربنا الذي من أجله استيقظنا لصلاة الفجر وأقبلنا على الطاعات والأجر؟ أهذا ربنا الذي من أجله خفناه في السر والعلانية؟ أهذا هو الله. فكل أسبوع أحبتي في الله ينظر أهل الجنة إلى الله عز وجل. قال ابن القيم في كلامه القيم: ولو أن جمال الحور العين كلهن اجتمع في جمال حورية واحدة ثم قورن جمالها بجمال الله لكان جمالها دون السراج الضعيف، وكان جمال الله أقوى من عين الشمس المتوقدة، لكنه جمال مقرون بجلال. يا أحبة، لسائل أن يسأل فيقول: يا أخي، إذا كان هذا هو جمال الله عز وجل، فلماذا هو أعظم ما يعطاه العبد في الجنة؟ سأعطيكم مثالا عقليا أحبتي في الله لتتأملوه. هناك قصور وحور وخمور، لماذا أفضل ما يعطاه العبد في الجنة هو رؤية الله؟ أسأل الله أن يرزقنا وإياكم رؤيته في الجنة. قولوا آمين. يا أحبة، إذا كانت قلوبنا تتعلق بآثار الجمال كزوجة حسناء أو بيت جميل أو سيارة فارهة، وهي شيء من بعض آثار جمال الله، فأسألكم بالله كيف إذا رأينا في الجنة أصل الجمال؟ كل جمال صادر في الدنيا فهو صادر من الله، هذا من آثار جمال الله. كيف إذا رأينا في الجنة أصل كل جمال وهو الله؟ ومن أراد أحبتي في الله وأختم بها
من أراد أن يقابل الله عز وجل في الجنة فليقابله في الدنيا. كيف؟ من أراد أن يقابل الله عز وجل في الجنة فليقابله في الدنيا. لسائل أن يسأل ويقول كيف هذا؟ جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: إن الله قبل وجوهكم، أي قبل وجوهكم في صلاة الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء. فمن اشتاق إلى مقابلة الله عز وجل في الجنة فليقابله في الدنيا. عجبا لإنسان أيها الأحبة الكرام يتحجج بنومه عن صلاة الفجر لثقل نومه، وإذا سألته عن تبكيره لدوامه إذا به أيها الأحبة الكرام لا يتأخر ولا يتقهقر. من اشتاق إلى الجنة ومن اشتاق إلى رؤية الله عز وجل أقول له عجبا، اشتقت أن تقابل الله عز وجل في الجنة وأنت لم تقابله في الدنيا. كان النبي عليه الصلاة والسلام يحذر جميع الأنام على من ترك هذه الصلوات أنها من أعظم الذنوب والسيئات. كانت آخر الكلمات في آخر حياة النبي عليه الصلاة والسلام كان بجانبه ركوة من ماء أيها الأكارم، وكان في يده خميصة يضعها على عينه وعلى جبينه ثم يرفعها ثم يقول: لا إله إلا الله إن للموت لسكرات. فكانت آخر لحظاته أيها الأحبة الكرام يمسح العرق من جبينه وهو يعالج ملك الموت، ثم يقول: الصلاة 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 وما ملكت أيمانكم. ضعف صوته وهو يقول: الصلاة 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 وما ملكت أيمانكم. إذا به يهدأ صوته: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. تلاشى صوته وانتهى وهو يقول: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. أسألكم بالله أيها العقلاء، كانت آخر كلمة عند النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة. أليست ذات أهمية في دين الإسلام أيها الأكارم؟ أول ما يحاسب العبد في قبره ماذا؟ الحج أو الزكاة أو صيام رمضان؟ كلا وربي، الصلاة. فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. قال الله: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بشارة إلا من تاب. لو سألت إمام المسجد أو مؤذنه كم يصلي معك صلاة الظهر؟ قال 3 أو 4 صفوف. قلت: والعصر المغرب العشاء؟ كان الجواب واحد. لكن إن سألته عن صلاة الفجر تلكأ لسانه واستعجل بيانه، قال: صف أو صف نص. أين هؤلاء أيها الأحبة الكرام؟ إذا أشارت الساعة على الساعة 7 كأن القيامة قد قامت وكأن الناس قد خرجوا من قبورهم. الولد يلتفت على والده: يا والدي قد تأخرت على الاختبار. فيقول: يا ولدي أنت بهذه الطريقة أضعت مستقبلك، ولم يفوته الاختبار بل تأخر عليه. فأسألكم بالله لو أربت على صدر هذا الرجل الأب وقلت له: منذ متى ما صليت صلاة الفجر مع الجماعة؟ تجده أيها الأحبة الكرام يحار الجواب في لسانه: أحبتي في الله. وهنا أقف وقفة أحبتي في الله كما بدأت أنتهي بها. يكفي اللبيب إشارة مرموزة وسواه يدعى بالنداء العالي: اللهم يا رحيم يا رحمن يا ودود يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجود والإنعام. اللهم أقبلنا إليك ودخلنا إلى بيتك وأنت أكرم الأكرمين. اللهم إننا في بيتك يا رحمن السماوات والأراضين. اللهم إننا في بيت الكريم الرحيم الرحمن الودود المنان. أسألك يا الله يا الله يا من يعطي بالسبب
بدون السبب وبضد السبب وبلا سبب، يا من يقول للشيء كن فيكون ويعلم السر والمكنون، أسألك بأحب الأسماء إليك وأسرعها إجابة لديك، كما جمعتنا في هذه البقعة أن تجمعنا في أجمل وأحسن رقعة في جنة ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. قولوا آمين. اللهم من كانت رقبة أحدنا معلقة في النار اللهم اعتق رقبته في هذه الساعة. جلودنا على حد الشمس والصيف لا تقوى وأنت أهل البر والتقوى. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار يا كريم يا جبار. اجبر قلوبنا باستجابتك لدعواتنا، ما أقبلنا إلى بيتك وما استمعنا إلى الجنة إلا شوقا إلى الجنة، فنسألك يا الله أن ترزقنا أعالي الجنة. اللهم ارزقنا الجنة نحن ووالدينا ووالدي والدينا وزوجاتنا وأزواجنا وبناتنا وأبنائنا ومن دعا لنا ومن أحبنا فيك يا رحمن السماوات والأراضين. اللهم أنت خلاقنا وسيدنا وموئلنا، اللهم ليس لنا رب سواك، لا إله إلا أنت. نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا سئلت به أعطيت. نسألك يا الله يا رحمن السماوات والأراضين أن تحرم جلودنا وأبشارنا على النار. اللهم حرم جلودنا على النار يا كريم يا جبار. اللهم اهد أبناءنا وبناتنا. اللهم من كان أحدنا مقصر أبناءه في حقه اللهم رده إلى والديه ردا جميلا. خذ بقلبه إلى البر والتقوى وإلى العمل ما ترضى. ارزقه صحبة الأخيار وقلوب الأطهار وتوكل الأبرار يا كريم يا جبار. اجبر قلوب الأمهات والآباء بصلاح البنات والأبناء يا رحمن السماوات والأراضين. اللهم إنا نسألك أن ترضي والدينا عنا قبل الممات، اللهم رضي والدينا عنا قبل الوفاة، اللهم رضي والدينا عنا قبل الممات. اللهم من كان منهم ميتا ولم تمتد أيدي البر إليهم اللهم إنا نسألك أن ترضي قلوبهم علينا وأن ترضي قلوبهم علينا وأن تطيب أفئدتهم علينا، فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك رضاك ثم رضاء والدينا، اللهم إنا نسألك رضاك ثم رضاء والدينا يا رحمن السماوات والأراضين. اللهم إننا سمعنا عن الجنة اللهم فأدخلنا الجنة، اللهم إننا اشتقنا إلى الجنة اللهم فأدخلنا الجنة، اللهم إننا نحب طاعتك فيسر لنا الطاعة، اللهم إننا نحب الهداية فيسر لنا الهداية يا رحمن السماوات والأراضين. اللهم أعنا على الاستيقاظ لصلاة الفجر. اللهم إنا نسألك أن تحبب إلينا الإيمان وتزينه في قلوبنا وتكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا رحيم يا رحمن. اختم عملي وعمل أحباب هؤلاء بكلمة التوحيد لا إله إلا الله. بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه يا رحمن السماوات والأراضين. يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا موئلنا، إن لم ترحمنا فمن، وإن لم تعفو عنا فمن، وإن لم تغفر لنا فمن. أنت ربنا وخلاقنا وسيدنا. نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت أننا إذا اتجهنا إليك ووقفنا بين يديك أن كما سترتنا في هذه الدنيا أن تسترنا يوم أن نقف بين يديك. اللهم إنا نعوذ بك من ذل الفضل، اللهم إنا نعوذ بك من ذل الفضيحة بين يديك، اللهم إنا نعوذ بك من ذل الفضيحة بين يديك. اللهم إن لنا ذنوبا في الخلوات والجلوات لا يعلمها إلا أنت، اللهم أبدلها بحبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك يا رحمن السماوات والأراضين. أسمعنا قولك في تلك الساعة ادخلوها بسلام آمنين يا رحمن السماوات والأراضين. أسأل الله عز وجل أن يغفر لإمام هذا المسجد ومن أذن فيه ومن نسق هذه الكلمة ومن قدمها ومن صورها، وأن يجعلنا جميعا ممن يقال لنا في آخر هذا المجلس أن قوموا مغفورا لكم. أستغفر الله من ذنبي ومن سرفي إني وإن كنت مستورا لخطاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.